السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. طبعا بقى شتاء، يعني حلويات ومعجنات. تعالوا بقى النهارده هنعمل التورت. هنعمل بقى التورت النهارده بطريقه سهله وبسيطه جدا جدا، وكمان هعمله بطريقه تزيين بسيطه خالص. طبعا طريقه التزيين دي ترجع لك، يعني حسب الامكانيات. انا المتوفر عندي في البيت انا عملته. طبعا التورت معروف بيتعمل بالفواكه، بالكيوي والتفاح والباستر كريم والصوص شوكولاته. اي صوصات بقى عايزه تعمليه باللوتس اللي انت عايزاه. انا كان متوفر عندي صوص شوكولاته ومربى مشمش وباستر كريم وتفاح وكريز زي ما انتوا شايفين. فعملت التزيين ده، بصراحه انا كان نفسي فيه جدا. فقعدت ادعبس كده عندي اشوف فيه ايه، لقيت بقى الحاجات دي موجوده عندي، فقررت ان انا اعمله. طبعا انا هعمله بطريقه سهله وبسيطه. ما شاء الله، كوبايه ونص من الدقيق عمل لي 9 قطع من التورت. عايزه اقول لكم بجد طريقته سهله وبسيطه. طريقته سهلة وبسيطة جدا جدا. وكمان انا هنا عندي قوالب التورت. طبعا التورت فيه قوالب الميني الصغيرة خالص، وفي الوسط في التورت القالب الكبير. تمام. انا جبت الصراحة القوالب دي كانت عندي وانا عملته. بصوا التورت يا جماعة حلو جدا. الجزء التاني من الفيديو هنعمل الشاورما اللحمة بطريقة سهلة جدا، وعايزة اقول لكم احسن من محلات وتحدي. بجد طعمها كان تحفة جدا جدا. سر الشاورما اللحمة في التتبيلة. التتبيلة هي اللي بتخلي الشاورما بتاخدك في حتة تانية خالص. وكمان كنت عاملة بقى جنبيها خيار مخلل، انا اللي عاملاه على فكرة. وبطاطس بقى، اكلة بقى تحفة جدا جدا. ما شاء الله السندوتشات اللي انتوا شايفينها دي بأقل من نص كيلو من اللحمة عاملاها للشاورما. طبعا الشاورما انا بستخدم، طبعا احنا عارفين لحمة البفتيك. تعالوا بقى نشوف اول طريقة. طيب معانا هنعمل التارت التفاح. تارت بقى التفاح، هنعمل تارت بقى بالباستر كريم بالصوص شوكولاتة. اول حاجة عندي كوباية ونص من الدقيق، بجيب عليهم ذرة من الملح، بحط عليهم معلقتين من السكر البودر. وبعد كده بقلبهم كويس جدا. وبعد كده بجيب حوالي 4 معالق من الزبدة، تكون بدرجة حرارة الغرفة. ليه؟ انا عايزة احط الزبدة على الدقيق، اخليها زي حبات الرمل. تمام، مش اعجن، اعملها زي حبات الرمل زي ما انتوا شايفين. فعشان كده بقول لكم ايه، عايزين الزبدة بدرجة حرارة الغرفة. جبت واحدة بيضة، طبعا بحط فانيليا. وعندي هنا حوالي 3 معالق من المية، 3 معالق بس. كل ما بتحتاج ميه كده بحط حبه صغيرين جدا. وبعد كده بلم العجينه زي ما انتوا شايفين، مش بعجن. عجينه التورت زي الكوكيز بالظبط والبسكوتات، انا مش بعجن. بعد كده جبت اكياس السندوتشات، فتحتها زي ما انتوا شايفين. جبت كده حته من الزبده صغيره عشان تساعد على الفرد، لان طبعا عجينه التورت الفرد فيها بيبقى صعب جدا. تمام. انا هقول لكم كام طريقه كده ان انت تفردي فيها التورت، وانتوا بقى براحتكم. اول طريقه، انا بجيب اكياس السندوتشات وبفتحها وبحط كرة من العجينه، وعندي قطعه البرجر او اي قطعه عندك. تمام. وبجيب كده القوالب الطرد، عايزه تدهنيها زبده ما تدهنيهاش ما فيش اي مشكله. كده كده الطرد فيه الزبده لما بتخش السوا ما بتقلقوش، مش بتلزق فيها. وعملت بالشكل ده. تمام. ان انا ايه، عملتها على قد الوحده الطرد القالب يعني. تمام. بعد كده جبت برضو عملتها بنفس الشكل. طبعا انا بجيب شوكة وبخرمها زي البيتزا بالظبط، عشان ما تقبش في الفرن معايا وتبقى تخينة. لاني انا السمك هنا اللي عاملاه حوالي 1 سنتي. لازم السمك الطرد ما يبقاش عالي قوي، لان لو دخلت الفرن هتبقى تخينة. جبت بقى هنا بقى ايه الطريقة التانية، اللي انا بشكل كرة كده على ايدي وبحطها في قالب الطرد. وبقى زي ما انتوا شايفين كده، طبعا الفيديو شرح نفسه من غير ما اشرح انا. طبعا الزيادات بشيلها بالسكينة، اهم حاجة تشيل الزيادات. دي طريقة تانية. طب الناس اللي ما عندهاش قالب الطرد خالص، بتجيب قالب الكب كيك وتقلبه، وتحط عليه الطرد بعد ما بيتقطع. بس ما بفضلش الطريقه دي، يعني انا بحب القوالب، يعني بحب ادي كل حاجه حقها يعني. تعالوا بقى نعمل الباستر كريم. الباستر كريم ده بيتجاب من عند مستلزمات الحلويات. حطيت 3 معالق من الباستر كريم، معلقتين كريم جانتيه، معلقتين من السكر البودره، وعليهم ربع كوبايه من الميه الساقعه. ولازم طبعا الباستر كريم تبقى يعني زي ما انتوا شايفين كده، مش يعني تبقى تخينه شويه عشان ما تعمليها وردات تبقى ماسكه نفسها.
بصوا بقى الطرد خرج من الفرن، طريقته سهله جدا وبسيطه. بشغل الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني، وهو هياخد لون لوحده من فوق ومن تحت، مش بشغل عليه الشوايه. جبت بقى مربى مشمش كده وحطيتها كده على الطرد، لما بيطلع بيديله كده مزازه شويه، يعني حلو وحادق، تحس كده في مزازه، وفي نفس الوقت الباستري كريم طبعا بتبقى مسكره فبتدي طعم حلو قوي. طبعا كان عندي كريس كده حطيته بقى. طبعا التزيين من فوق ده ليكي انتي حسب امكانياتك. انا كان عندي قطع تفاح حطيتها. طبعا لو عندك كيوي حطي، عندك كمبوت، اناناس، خوخ، زي ما انت عايزه. تمام. بصوا بقى الشكل حلو قوي. طبعا زي ما قلت لك التزيين ده بتاعك انتي وحسب امكانياتك انتي. انا كان متوفر عندي صوص شوكولاته حطيته، كان عندي مربى مشمش حطيتها، يعني الموجوده عندي. يعني التسع قطع من التورت بكوبايه ونص من الدقيق، وعليهم معلقتين سكر بودره، عليهم بيضايه، تمام، وفانيليا، وحطيت 4 معالق من الزبده بدرجه حراره الغرفه، وعليهم معلقتين من الميه. طلعوا لي الجمال اللي انتوا شايفينه ده. بصوا عامل ازاي، بجد حلو قوي. طبعا هو تحس ان هو ناشف شويه، بس طبعا لما بيقعد شويه بيطرى شويه بيبقى طعمه تحفه جدا وشيك جدا جدا. لو ضيف جيلك تقدري تعمليه، سهل وبسيط، ولا خمر بقى ولا ياخد وقت ولا اي حاجه. بجد حلو قوي، اتمنى ان انتوا تجربوه. الوصفه التانية معانا بقى شاورمه اللحمه. هنا انا جايبه بوفتيك ده، يعني حوالي بالظبط 350 جرام، اقل من ربع كيلو. بجد عملوا لي 9 سندوتشات كايزر للشاورما، بجد تحفه جدا. طبعا بقطعه سلايس كده حتت صغيره خالص زي ما انتوا شايفين. طبعا الناس تقولك بقى التتبيله بتبات لي تاني يوم او لازم تحطيها. هو التتبيله مش اقل من 4-5 ساعات. يعني انا ممكن تعمليها الصبح وتسيبيها مثلا لغايه بعد العصر وتعملي الشاورما، او مثلا قبل المغرب. هنا بقى جايبه ايه، توم، بصل باودر، بابريكا، بهارات لحمه، وحطيت فيه خلطه كده بتتباع للشاورما، حطيت منها نص ليمونه، معلقه من الخل، معلقه من الزيت، حطيت مستردة، حطيت مايونيز، معلقه صغيره جدا من العسل الابيض، ونص معلقه من العسل الاسود. ليه؟ بيدي كده المزازه يا جماعه، بجد بتبقى حلوه قوي. بتحسي في حاجه مسكره كده وفي نفس الوقت حاجه مززه كده. طبعا المستردة بيدي المزازه. عايزه اقول لكم المستردة مهمه جدا جدا في الشاورما. اللحمه بالذات، الفراخ ممكن لا، لكن اللحمه اولا. طب انا هنا حطيت لبن. ليه لبن او زبادي؟ عشان طبعا عارفين اللبن والزبادي بيطر الانسجه، فبتساعد ان الحاجه بتستوي معاكي بسرعه جدا جدا. وبقلب بقى كل الخلطه الجميله دي. عايزه اقول لكم بقى الثوم والبصل والبابريكا والبهارات لحمه والسبع بهارات، يعني ما خليتش توابل عندي ما حطيتهاش. طبعا ما عدا الكاري والكركم ما بنجيش جنبهم خالص. بصوا بقى قلبتها كده وحطيتها في التلاجة 4 ساعات. جبت طاسة سخنة جدا، حطيت فيها معلقة من الزبدة على معلقتين من الزيت، ونزلت بالشاورما. لازم تاخد الصدمة اللي انتوا شايفينها دي، لازم الطاسة تبقى سخنة جدا جدا. هسيبها بقى مش هقلبها خالص لغاية اما تتغير لونها كده. بعد ما تغير لونها كده حطيت بقى بصل متقطع، وعندي بقى طماطم، وعندي فلفل. عندك فلفل الوان حطي، بس انا ما كانش متوفر عندي فلفل الوان. وبعد كده بقى حطيت البقدونس مع شويه شبت وكزبره خضره بقى، بتودي الشاورما في حته تانية خالص. التركه المهمه بقى اللي انا بحبها ان انا طبعا بجيب فحميه بولعها على النار، وبعد كده بحط عليها شويه من الزيت، وبقى ايه احطها في نص الشاورما كده، واغطي عليها لمده 10 دقايق، واغطي عليها النار. عايزه اقول لكم بتودي الشاورما في حته تانية خالص. طبعا تعالوا بقى نعمل سندوتشات. طبعا بقى عايزه تعمليها بعيش سوري، عايزه تعمليها فينو بكايزر. انا جبت كايزر. طبعا روحي الشاورما الطحينه مش عايزه اقول لكم يعني الطحينه يعني. عملت بقى الطحينه وحطيتها في الكايزر كده، وحطيت بقى الشاورما. عايزه اقول لكم بسم الله ما شاء الله، شايفين كميه السندوتشات دي من حوالي اقل من نص كيلو من البفتيك. بجد بجد طريقه الشاورما دي تحفه جدا جدا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم ونال اعجابكم، واشوفكم على خير ان شاء الله مع فيديو جديد. استنوني بقى في فيديو المعجنات الجاي مع اكلات ماما زوزو. ما تنسونيش من السبسكرايب واللايك والكومنت الحلو اللي زيكم. باي باي.